اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم بنات؟ شخباركم؟ اليوم جبت لكم مشتريات تجنن كلش حلوة. شوفوا بنات، هذا الخاتم وهذه الأساور راني ماخذتهم. هنا خل نبلش. اشتريت مشتريات خاصة إلي، خاصة بالبشرة. اشتريت هالماسكات الكورية الورقية، أكيد الأصلية. القطعة ب500 دينار. وخذت بعدة نكهات أو هيجي شي، وخذت هاي القلمين بنات، وخذت كلينكس مزيل الميك اب. بنات، انصحكم تجربون هذا الشامبو، هذه النوعية مالت الشامبو والمكيف كلش كلش زينة. اني استخدمها صار لي اكثر من سنة وسعرها كلش مناسب، تجي هيك package كامل. وبنات، انصحكم للي حاب هماتين يستخدم هاي نوعية السيروم، عطره كلش هادئ ويبقى أكثر من 3 أيام، وقوامه ثقيل ويجنن، وعطره كلش كلش طيب وحلو. أنا ما أسوي إعلان ولا أروج عن شي، بس حبيت أراويكم مشترياتي. بنات، هذا الخاتم اللي شفتوه وهذا الاكسسوارات اللي راح تشوفوها كلها أنا اشتريتها بنات، اشتريتها من page كلش كلش أسعارهم مناسبة. بنات، هاي الحلق، العفو، هاي ساور صار ثلاث قطع مطلية بالفضة والذهبي مطلي بالذهب، نهائيا ما يكشفوا، وياهم ضمان. هالأساور الخرز خذتهم لبنتي، وهذول التراج الناعمين هماتين أنا خذتهم، لون ذهبي وهذا اللون الفضي أو فضي وذهبي. خذت كمية، بس أكيد هاي مو كلها إلي، إلي ولبنتي ولأختي، فكمية هائلة تجنن. شوفوا بنات الجمال، شوفوا الكياتة. بنات، من page كلش أسعارهم مناسبة وينطون هدية، إذا حابين أنطيكم. شوفوا بنات، هنايا لولو والجمال، شوفوا الجمال، يا رب وما حد يضاع الكلام. شوفوا هنايا فراشات. هاي مجموعة من الأساور بنات، أنا قلت لكم خذيت هاي الكمية، بدي أصور لكم إياها أنا وأختي وبنتي. هاي بنات كلش ناعمين، أني مثقبة بإذاني ثلاث ثقوب، فعلى طول ألبس هيجي نواعم. بنات، هاي للحلق الكامل دار مداير الإذان، حتى مثاقبة، مثلا ثقبة بس، ثقبين أو ثلاثة، يلبس داير مداير الإذان بدون ثقب حلق، تلبس وتظل ثابتة. شوفوا بنات الكمية، شوفوا الجمال، يعني أسعار خيالية، كلش رخيص ومناسب، ويعطون هدية ويسوون قرعة. هذول خذتهم لبنتي، يسوون قرعة بنات كل 15 يوم قرعة، واللي يفوز يعني يعطوه هدية ثمينة. شوفوا هذول الكياتة بنات، هذول الأساور من لاستيك مطاط، خذتهم لبنتي. شوفوا هذول، شوفوا هذول، يعني كلش كلش حلو، يعني ايش احكي لكم. شوفوا بنات، اسعار كلش كلش رخيصة، يعني انطيكم للي حابة الصفحة ال page مالتهم. والله العظيم خطية، اريدهم يستفادون، اني استفاد وانتم تستفادون والكل يستفاد، رزق الناس على الناس والكل على الله. هذا اخذتهم لبنتي. انا والله ما اروج ولا اسوي اعلان، بس خطية شفتهم يعني اسعارهم مناسبة وحلوة، وما محتاجين، الناس زخم عليهم، بس شفت شي حلو ما يتفوت، واحنا البنات نحب هيك السوالف، وياهم ضمان. قلت لكم بنات، الفضيات، يعني اللون الفضي مطلي بالفضة والذهبي مطلي بمي الذهب، قالوا لي وانطوني ورقة ضمان، وتوصيل موجود عندهم كل محافظات العراق. بنات، شوفوا الكياتة، هذه شجرة كريسمس نواعم، خذت واحد إلي واحد لبنتي، كلش كلش حلوات، يعني ايش احكي لكم، وعندهم كميات هواية. هاي اكو اطوال واكو صغيرات، اكو اشكال، اكو الوان، اكو الذهبي والفضي والزرقون النواعم والهيج كريستال، واكو اللولو، اشكال والوان. قلت لكم بنات، اذا عجبكم هذا ال page قولوا لي، اكتب لكم العنوان وانطيكم الصفحة وانتم تتفرجون عليه. يوميا يفتح بث، وعلى الفيس يمكن او على الانستا عندهم صفحات. اذا حابين انطيكم العنوان بالضبط وتراقبون انتم البيت، البث مالتهم، وش وقت ينشرون وش وقت يفتحون وشنو الغرض اللي نشروها، وانتم تستفادون. وقلت لكم اسعارهم مناسبة وموجود كل محافظات. توصيل ويعطون هدايا، وعندهم قرعة كل 15 يوم يسوون قرعة هدية ثمينة. بنات هذه مشترياتي، إن شاء الله تعجبكم. عشق النساء هاي السوالف كليتنا نحبها ومل من عدها، مل من عدها. وكان هذا الفيديو لليوم مالتي، إن شاء الله يعجبكم. لا تنسون تعليق حلو، كتبوا لي أي استفسار، أني حاضرة. مع السلامة.